10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hi، انا الحين في دبي قاعد اتعشى مع بنات مزعج. دندونة. كيف مزعج انا. Hi كيكي. هاي الحاب. هاي ام الولد. Oh yeah baby. هاي الحاب. ما تعمل. هلا كيك، شلونكم؟ طبعا اليوم كلش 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 حارة، 90 degrees، يعني ما ادري، يعني فاتحة الشباك وال AC on وكل شيء ومحترة محترة حارة. يشربون التتن بالله اشربوا باكية، اروح فدوة ونذر على بسلكة. عمري بحلم يا غالي كم ليلة وانت عني بعيد، كم ليلة المعشة اللي تمنيته في أحلامي دلوقتي لقيته. بحلم لو شفت عليهم حالك من قدك يا زحمة. وانت نغم. لا. Okay، يا وجه الله. أوه. I just want to say I really love you guys so much. I love you guys. انا اقول لك شو تسوي؟ تكمش روحك. ليش؟ السلام عليكم. شاب العراقي من يغني صاحبته هو يتصور نفسه هيك. حبيبي وانت بعيد مشتاق للمسة ايد من غير ولا همسة، غمض ومد ايديك اول ما افكر فيك. بس هو بالحقيقة هيك. اذوب واشرب حبوب وزرزار وماتوب وعمي ابو البحر وصب لي لبلبي، ترى انا سكران وصاير عصبي انا وياك. اسبوع واحد يخلوني احكم العراق اقلب دبي. شلون؟ اول شيء الم الحكومه مالتنا كلهم يرى عليهم بنزين واحرقهم. ثانيا اروح لاستراليا، شك واحده تقعد على البحر تشمس اجيبها اوزعها على الوزارات. تعال انتي ابو عليك شويه يمنى يسرى شويه حلوه على الداخليه، انتي تعال انتي بس شوفها شويه حركه تربيه صار كمالتين رئيس وزراء، واني صير رئيس جمهوريه. الميجا فوكس مالتين خلي انا ابو مالتي وروح والحمزه اسبوع واحد اقلب دبي، صدقوني بس طمي الحكم. ابوع على العرب واحتاج تفسير ما بين الامس واليوم والغد، مطارات وجوازات وسفارات، اقامات ولجوء وخارطه وحد، ملوك وقاده وشيوخ وسلاطين، قرارات وقمم ثورات تمتد. دخت ويا العرب كم راي كم دين، دخت ويا العرب كم راي كم دين. عجيب شلون وحدكم محمد. الله. خلصت فلوس الشعب على اللافتات، وكل مرشح على قسمه وصورته. الشريف انصعد اذا ندري شريف، يستحق ما دام يخدم ديرته، والخمطنا بذيك لا يصدق يفوز لو يدق الانبياء بلافته. الله. وما اوصيكم هم انتخبوا الباقة وبيكم، ما اوصيكم هم انتخبوا الذبحة وبيكم، ما اوصيكم هم انتخبوا الفنانين اللي لبسوا ادوار الدين. السني صعد بالسني والشيعي صوت للشيعي، وتخبط سني وشيعي وعرب وصب وكردي ويا عدادات الدمع الدين. الله. ونرجع نحسب كم حزام كم كاتم وش قد الغام. وقع البيت، وقع البيت وسقف بحضن الشارع نام، والمسؤول يلم احلام، ومن يقعد عود يعوضنا فلوس الجام. الله. ويطلع يخطب لابس دمنا، ما خايف من عيون الله بس يرجف من الاعلام. الله. يطلع يخطب لابس دمنا، ما خايف من عيون الله بس يرجف من الاعلام. يا سنة الشيعة يبوقونه، يا شيعة السنة يذبحونه، يا سنة الشيعة يبوقونه، يا شيعة السنة يذبحونه. وتدريجيا تدريجيا نشطب كلمة يا اسلام. الله. تدريجيا نشطب.